نتابع هذا التقرير لبرنامج صباحنا غير عن جنازة وتشييع جثمان الفنان الفلسطيني ريم بنا. رحلت أيقونة فلسطين ابنة الناصر الفنانة ريم بنا بعد أن صارعت خبيثين الاحتلال والمرض، لكن السرطان عاد وتمكن من جسدها الهزيل فتوفيت عن عمر يناهز 51 عاماً. خبر وفاتها هز قلوب الجميع، حيث شارك بتشييع جثمانها أبناء شعبها الذين أبدوا أسفهم الشديد بفقدان رمزا من رموز الشعب الفلسطيني. هذه الفتاة الصغيرة التي كانت تعتلي المنصات الوطنية والحزبية هنا في مدينة الناصرة أصبح لها اسما فلسطينيا شاملا، اسما عربيا، اسما عالميا. نودع ريم بألم كبير حقيقة على خسارة ما كنا نريد منها أكثر، لكن نحن نعرف أنها باقية معنا. ريم بنا ربينا مع بعض، ربينا في الأمسيات من 35 سنة مع بعض. أنا عايشت ريم كل الفترة هاي، تبعت ريم، تبعت مسيرة ريم. ريم هي مش غزالة فلسطين، هي فيروس فلسطين. من الصعب الحديث عن ريم بهذا الظرف في هاي اللحظة، لكن ما أذكر من ريم. ريم هي الإنسانة اللي أحيت الموروث الشعبي الفلسطيني بطريقة خاصة، هي اللي أوصلت الأغنية الفلسطينية الشعبية وصغتها بأجمل صيغة فنية ممكن تكون أوصلتها للعالم. كتبت ريم لأبنائها قبل وفاتها متحدثة عن الموت وقالت: بالأمس كنت أحاول تخفيف وطأة هذه المعاناة القاسية على أولادي، فكان علي أن أخترع سيناريو، فقلت: لا تخافوا، هذا الجسد كقميص رث لا يدوم، حين أخلعه سأهرب خلصة من بين الورد المسجى في الصندوق، وأترك الجنازة وخراريف العزاء، سأجري كغزالة إلى بيتي، سأطهو وجبة عشاء طيبة، سأرتب البيت وأشعل الشموع وأنتظر عودتكم في الشرفة كالعادة. هكذا تخيلت ريم حياتها بعد الموت. ريم إنساني قبل كل شيء، قبل ما تكون فنانة هي إنساني. كثير بيعرفوا عنها ريم الصلابة والحزم بمواجهة المصاعب، إن كان من ناحية وطنية وإن كان من ناحية العلاقات بشكل عام. إنسانة صلبة، إنسانة قوية، ولكن أنا شفت الجزء الآخر، الوجه الآخر، يمكن الآخرين ما شفوش. ريم إنسانة كثير حساسة من جوا. ريم لما كنا نلت أنا وياها كانت كثير تحكي عن إيش اللي بوجعها، إيش اللي بوجع قلبها. على كل كلمة، كل نظرة، كل إشي من الآخرين كان يأثر فيها، وهي ما كانت تبين، كانت تبين الصلابة تبعتها والصمود تبعها، وهذا على المستوى الشخصي وهذا على المستوى كمان مرة الوطني. رحل الجسد ولكن صوتها باق كعود الزيتون محفور بين ثنايا أبناء الشعب الفلسطيني. هي زهرة اللوز المحملة بعبق الأمل الذي لطالما زرعته أينما كانت. تحدثوا مع ريم لا عنها، فالروح ما زالت هنا وطنا يعمه الصمود.